بصوا شكلها عامل ازاي، بار شوكليت محترم زي الفل اهو. افتحوا بقى كده مع بعضينا، بصوا اهو. قال ايه ب900 جنيه؟ ليه ما اعرفش. شوكولاته اللي من دول ترند جامد جدا على السوشيال ميديا، شوكولاته دبي الواحده ب900 جنيه. في منها انواع كتير قوي، تشيز كيك وسالتد كاراميل والبيستاشيو والبينات باتر والكرك. طب ما عادي يعني ممكن نعملها في البيت، وكمان هنعملها صحيه. صحيه ازاي؟ هعملها لكم صحيه وباقل سعرات كمان بصوص البيستاشيو الصحي. ازاي الكلام ده؟ هنعمل لايك ويلا بينا على الطريقه حالا. بسم الله هنبدأ. هيكون عندي شوكولاتة دارك over 70%، اكتر من 70%. لو اقل من كده تبقى دلع، وطبعا ممكن نعملها في البيت. انا عملتها قبل كده معاكم، هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. وعندي كنافه اكون حطاها في الفريزر بس تكون جمدت معايا. الكنافه دي بقى مع رمضان، اقدر انا اكسرها بايدي كده، طبعا احساس لذيذ قوي، او اريح دماغي واضربها في البلندر. هاخد بالظبط حوالي كوبايه من الكنافه، كوبايه صغيره مش كبيره قوي، واخدها احمصها يا اما على البوتاجاز يا اما في الاير فراير من غير سمنه خالص. طبعا في الوصفه الاصليه بيستخدموا سمنه، انا مش هستخدم السمنه. هحطها بالظبط 7 دقائق على درجه حراره 200. خلاص، عقبال بقى ما تتحمص معايا الكنافه هبتدي اسيح الشوكليت على حمام مائي، او ممكن احطها في الميكرويف، بس انا افضل حمام مائي بصراحه، لان في الميكرويف هضطر ان انا احط لها زيت ولا حاجه واقعد بقى اطلعها واقلبها. لا، الافضل ان اعملها على حمام مائي، والموضوع سهل خالص، مش بيج ديل خالص زي ما احنا شايفين كده. ونفضل نقلب، وطبعا نكون قطعنا الشوكليت قطع صغيره شويه عشان تبقى سهل معايا ان هي توصل للمنظر ده بسرعه وتسيح معايا بسرعه بالمنظر اليومي ده. بصوا، هو ده المطلوب، هو ده القوام المطلوب بالظبط. هعمل ايه؟ هخليها بقى دلوقتي كده على جنب، وخليها طبعا في الحمام المائي. اهم حاجه ان الميه ما توصلش للشوكليت عشان ما بوظهاش. هجيب بقى القالب اللي عندي ده، قالب شوكليت. ممكن استخدم القالب بتاع التوست، ممكن استخدم اي علبه عندي مربعه مدوره اللي موجوده عندكم. القالب ده موجود عندي وسهل جدا، موجود في اي مكان بيتباع دلوقتي، سهل جدا احنا نلاقيه، فهستخدمه. هحطه بس في طبق الاول عشان يبقى مستوي معايا، لان بعد ما احط الشوكليت مش عارفه امسكه كويس. وهبتدي ان انا اول حاجه احط الطبقه الاولى من الشوكليت. الطبقه الاولى ما تبقاش ثيك قوي او سميكه قوي، لازم نعملها بس خفيفه شويه عشان خاطر اقدر ان انا يعني تقضي القالب زي ما بيقولوا. طبعا لو عندي بقى الوانات ممكن احطها، لو عندي جليتر، طبعا حاجات بتبقى الجليتر اللي هو القابل للاكل عادي ممكن احطه. لو عندي وايت شوكليت ممكن احطها. انا مش هحط حاجه، انا حلوه قوي كده بالنسبه لي الدارك شوكليت دي، وزي الفل كده. على فكره عملتها معاكم قبل كده وكانت سهله جدا جدا ومش مكلفه. هسيب لكم اللينك زي ما قلت لكم في صندوق الوصف، ممكن تعملوها في البيت، وبالنسبه لكم كمان هتبقى ارخص واكتر. فاهمين قصدي؟ خلاص، وزعت الشوكليت بالمنظر ده. اهم حاجه ان انا اتاكد ان الاجناب بتاعه القالب وصل لها الشوكليت كويس قوي وكله متوزع، وبرده اخبطها خبطتين كده، حاجه بسيطه بحيث انها يعني تبقى متساويه في كل الجوانب زي ما بيقولوا. خلاص، هاخدها بقى على جنب كده تجمد شويه في التلاجة، يمكن 10 دقايق تجمد معايا وما فيهاش فيها مشكله خالص. دي الكنافه، بصوا ما شاء الله اتحمصت معايا من غير مجهود ومن غير سمنه ومن غير اي حاجه. هسيبها على جنب كده تهدى. ودي بقى بديل البوستاشيو او صوص البوستاشيو، البينات باتر. عملتها معاكم قبل كده على فكره في القناه، هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. طبعا هي اصح بكتير وافيد بكتير من صوص البوستاشيو، لان بيتحط له لبن مكثف وحاجات كتير قوي مش صحيه. فالبديل معايا زي ما احنا شايفين كده البينات باتر. طبعا ممكن نسيب البينات باتر كده على حالها، وممكن نعمل فيها تغيير، هنخليها تبقى صوص بيستاشيو. ازاي؟ هقول لكم حالا، بس ناخد معلقتين صغيرين بس مليانين شويه من صوص البينات باتر زي ما احنا شايفين. سهل قوي، عاملاها في البيت معاكم ويعني في منتهى الجمال. خلاص، بصوا قوامها كمان لذيذ ازاي. هعمل ايه؟ دي حاجه اسمها روح الفستق او روح البوستاشيو. نجيبها منين؟ من اي حد بتاع خامات الحلواني، سهل جدا، او العطار او الماركتس الكبيره هنلاقيها بمنتهى السهوله. انا جايبه الازازه دي بحوالي 30 جنيه. هاخد منها يعني كام قطره كده، ريحتها فستق خطيره، هي يعني عامله زي الفانيليا كده بالظبط. واحط عليها كام نقطه كده من اللون الاخضر الغذائي عادي، مفيش منه اي ضرر. وهبتدي ان انا احولها لصوص بيستاشيو صحي. زي ما قلت لكم صوص البيستاشيو مش صحي خالص، بتحط عليه لبن اللي هو حليب مكثف، وبتحط عليه سكر كتير وحاجات كتير قوي قوي مضره وزيوت ومواد حافظه وبلاوي يعني زي ما بيقولوا.
فاحنا نعمله زي ما انتم شايفين كده بمنتهى السهوله. لو حسينا ان البينات باتر او زبده الفول السوداني نشفت شويه مننا، نقدر نحط لها قطعه صنطوطه قوي قوي ما تعديش ملي ولا 2 ملي من الزبده، هتسيح معايا وتبقى جميله كده وزي الفل. خلاص، واحط عليها بقى السكر دايت. عايزين تحطوا عسل مفيش مشكله، بس انا مش عايزه ازود سعرات. وابتدي ان انا اقلبها كويس، وطبعا من وقت للتاني ادوقها، اشوف لو محتاجه حاجه، عايزه ازود لها مثلا روح الفستق ازود لها مفيش مشكله. ده صوص بيستاشيو ولا يعني بصوا يعني ولا مش صوص بيستاشيو؟ يا متعلمين يا بتوع المدارس، اكيد صوص بيستاشيو، ومحدش هيصدق ان ده مش صوص بيستاشيو. الطعم بنسبه كبيره صوص بيستاشيو، وبنسبه برضو يعني هيبان من بعيد كده طعم البينات باتر، وطبعا البينات باتر مفيش حد ما بيحبهاش. خلاص، هحط عليها بالظبط حوالي 3 معالق من الكنافه المتحمصه بالشكل ده، وهبتدي ان انا اقلبها كويس. لو عايزه ازود اللون شويه يبقى شبه اللي هي موجوده في الشوكليت الغاليه، عادي ممكن ازود لون يعني نقطتين كمان من اللون الاخضر. هقلب كويس جدا. خلاص كده الخليط جاهز معايا وبقى زي الفل، وكمان الكنافه بردت معايا خالص. خلاص انا كده تمام. هجيب بقى الشوكليت بعد ما جمدت شويه من الفريزر، وابتدي احط الخليط بتاع الكنافه وصوص البيستاشيو الصحي عليها، بس تبقى في السنتر كده او في النص، ما قربهاش خالص من الحروف بتاعه القالب، عشان خاطر ما تبانش من الشوكليت تبقى شكلها مش لطيف. بالشكل ده احنا عايزين الشوكليت تغطيها من فوق، فاهمين قصدي؟ وهبتدي ان انا اسويها على قد ما اقدر. استخدم ايدي بقى معلش، لان القالب مش كبير ومش عارفه اتحكم فيه كويس. اهو بالشكل القمر ده. واجيب بقى بقيه الشوكليت السايحه معايا وهغطيها بالمنظر اليومي ده. لو انتم متابعين الوصفه لغايه دلوقتي اكتبوا لي تعليق حلو وعرفوني انتوا بتتابعوني منين، عشان احب اتعرف عليكم واعرف متابعين القمر بيتابعوني منين، واذا كانت الوصفه عجباكم يا ريت تبخلوش عليا بتعليق حلو وكمان اشتراك في القناه. هوزع كده الشوكليت بالمنظر القمر ده. خلاص، وكله كده بقى زي الفل. هحطها في الفريزر نص ساعه ساعه بالكتير، وهتكون جاهزه معايا في منتهى الجمال. اهم حاجه اتاكد ان مفيش اي فراغات عندي خالص، والكنافه كلها اتغطت بالشوكليت، وبعدين اخبطها خبطين كده حاجه بسيطه، واحطها في التلاجة نص ساعه ساعه بالكتير، وتكون جاهزه زي ما قلت لكم. دي شكلها بعد ما جمدت معايا. بصوا شكلها حلو ازاي، بجد خطيره. بصوا بقى دي لحظتي المفضله، طلوع الشوكليت من القالب. وطبعا زي ما قلت لكم قالب السيليكون قد ايه مريح قوي في الحوار ده، لكن لو ما عندكوش قالب السيليكون عادي مفيش مشكله. اي علبه عندنا قبل ما احط الشوكليت احط جواها كيس او اللي هو الستريتش، عشان خاطر اقدر ان انا اطلعها بكل سهوله. بصوا شكل الشوكليت عامل ازاي يا جماعه، يجنن. قالب زي ده ما كلفنيش يعني بالكتير 50-60 جنيه، قولوا 100 جنيه، مش احسن ما ادفع 900 جنيه. وطبعا زي ما قلت لكم ان هو صحي. طبعا انا مش هاكل دلوقتي، هخليها طبعا في الفريزر لتاني يوم، لان دلوقتي اتاخر وما اقدرش اكل اي سكريات بالليل، فهرفعها في الفريزر وهوريها لكم ان شاء الله تاني يوم وانا بدوقها معاكم. بصوا شكلها عامل ازاي، بار شوكليت محترم زي الفل اهو. افتحوا بقى كده مع بعضينا. بصوا اهو، ادي صوص البيستاشيو اللي عاملين لنا وجعين لنا دماغنا بيه، وعاملين يقولوا صوص البيستاشيو صوص البيستاشيو. عملناه كمان صحي بأقل سعرات زي ما بيقولوا، وهندوق بقى مع بعضينا اكيد عشان نعرف هل طعمها حلو ولا لا. انا بصراحه ما جربتهاش قبل كده، فهنجرب بقى ونشوف مع بعضينا طعم والقرمشه وكل حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعين قرمشه؟ اقسم بالله خطيره. حته كمان والنبي، حته كمان. لازم تجربوها فعلا يا جماعه، تحفه. بس هي عايزه بقى فنجان قهوه ساده معاها تبقى خطيره. لازم تجربوها وتقولي رايكم ان شاء الله في الكومنتات لو عجبتكم. يا رب تكون حلقه النهارده تكون عجبتكم. تنسوش بقى باللايك والشير والسبسكرايب والفيس والانستجرام والتيك توك. بحبكم جدا. سلام.